اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا. اللهم احصهم عددا
واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا